كيف ما يا ولاد القحبات كطلعوا البنات بلادكم في الجوالات. انه ولد القحبه طغى، هذا كيشهر بيا، كيحرض عليا الناس، كيسبني، يسب عراضي، كل نهار كيجي يجمع عليا. اشنو كاين هذا القواد؟ مالو؟ حنا عايشين اخويا في واحد البلاد ديال الحريات، كل كيدير داكشي كاتسي سواي، كل يدير اللي بغى. علاش اخويا تهجم عليا انا في ال live ديالي وتصيفط عليا عباد الله يتعراو ليا هنا؟ علاش؟ باي حق؟ باي حق يا ولد القحبه؟ باي حق؟ انا راه نقي. عباد الله انا، عباد الله انا ما عندي ما نخسر والو، نقي مع راساتي، ما عندي ما نخسر. اللي كتقول انا قواد، الناس كيقولوا انا قواد، جيب لي دليل قاطع انا قواد، دليل قاطع. نتحداك، نتحداك، نتحداك انني انا شتي الداعمين اللي كيدعموني، شتي كيجي شي داعم كيقول لي غير راه هاد السيدة عجبتني، عافاك الا قدرتي تزوج تشوف تهضر معاها باش نتزوجوا، كنبلوكيه. كيهضر معايا في الزواجه ولا ما كنجاوبوش كاع، كنبلوكيه ولا ما كنجاوبوش. والدليل على ذلك، دليل على ذلك، الاغلبية ديال الناس اللي كيطلعوا عندي في ال live كنطلع الناس العاديين، فين عمري طلعت شي داعمين؟ قليله طلع شي مرة ولا جات شي مرة ولا شي. الاغلبية كيطلعوا الناس العاديين العاديين، والداعمين كيبقاو في الثقة بعاد. نتحدى شي واحد يجبد غرام صغير انني انا كنقود بنات بلادي ولا كنقود المراة المسلمة لشي واحد، كيف ما حطوا عليا قال كنقود انا للسواعده، قال لك انا كنقود المراة المغربية للسواعده. اعطيني دليل بسيط، اعطيني دليل عادي. انا داير concept كنطلع فيه الناس، كتبغي تطلع عندي البنت كتهضر، كيطلع الولد كيهضر. كيف ما يا ولاد القحبات كطلعوا البنات بلادكم في الجوالات وكتقولوا ليها ديري شاورما وديري هبطي وطلعي ودوري وقولي انا حمامه وانا فراشه وانا ارنبه باش تسعوا بها وتدخلوا بها الفلوس، انا ما تنساش بها. ماماك العاهره الفاسدة الفاسقه اللي كتعطي الهندوس والباكستانوس هنا في الطاليان شاهده فيك يا ولد الفاسده، حق لك جيتي تخرج الهندي يا ولد الحرام. الله ينعل امك الوالدين انت وديك الام العاهره اللي خلقاتك لهاد الدنيا. انا مع زبور امك، ولكن انت راجل وعندك القلاقل، اجي نتلاقاو في البوليس ديال بولونيا. الا كان عندك القلاقل ديال راجل، راه ما عندكش يا ولد الواسعة. الله ينعل امك الوالدين، صبا صبا في هاد النار. وشوف راه ما كاينش شي دعوه، ما كاينش شي سجدة كنسجدها وما كندعيش لامك بكسيده.